Salam alaikum. Voilà un exercice d'application à les forces. Donc, soit un corset de masse M égale à 200 grammes suspendu par un fil et en équilibre. La question est de déterminer les caractéristiques de T, la force exercée par le fil sur le corps C. Et la deuxième question, représenter cette force en utilisant l'échelle 1 newton euh, convenable à 1 centimètre. Et parmi les données, on a G, la constante de pesanteur, égale à 10 newtons par kilogramme. Donc هنا كيفاش غادي ندير لا ريبونس؟ اول حاجه انا كنعرف بان البيلون دي فورس هنا على داك لو كورسي كيبان لي بان عندي دو فورس، لا فورس اكزيرسي باغ لو فيل على لو كورسي و لا فورس بيان سور اكزيرسي باغ لا تير اللي هو اللي كيتسمى لو بوا du corps C, اللي هي la force exercée par la terre على هذا le corps C. Donc les caractéristiques de T. T هي la force exercée par le fil على le corps C. Voilà la force T. Donc exercée par le fil sur le corps C. Donc c'est une force de contact localisée. Donc on a les caractéristiques de point d'application. Donc d'après la figure, le point d'application a une force de contact localisée. Donc le point d'application, on voit le point qui est le contact de la force. يعني فين كتكون l'action ديال l'acteur على le receveur dans le point A. Donc il y a qu'un G qui est le point d'application pour A. La droite d'action كتبان لي بأن la direction de la force avec le fil a une direction verticale. Donc la droite d'action هي la verticale passante par le point d'application اللي هو A. وإلا شفت مزيان غتبان لي بأن كدوز من A ومن B عندي الحق نقدر نكتبها هي la droite AB. أو نكتب la verticale passante par le point A ou la passante par le point d'application. Donc le sens de A vers B. Comme ما كانش le fil, le corset va tomber. Donc le sens كيكون ديما كنفترض ديما ملي كنشوف شي فورس كنبغي نعرف لو سونس ديالها كنقول كنشوف هذيك لا فورس ونقول كون ما كانش هذا اشنو غادي يوقع، ومن تما كنجبد الكونترير ديال داك لو سونس باش كنعرف لو سونس. بحال هنا كون ما كانش لو فيل لو كورسي غادي يطيح فيغ لو با. دونك مادام كاين لو فيل دونك لو سونس عندنا دو A vers B. L'intensité. دونك هنا الانتونسيتي اللي خصني نفكر فيها عندي لانتونسيتي ما عطاونيش انا لانتونسيتي تي، ولكن كيبان ليا الا رديت البال وفكرت شويه غيبان لي بان لو كور سي راه مطبقين عليه دو فورس اللي هي لا فورس ديال لو بوا ديال داك لو كور سي، وعندنا لا فورس ديال لو فيل على لو كور سي. وكاينه واحد الحاجه هنا اللي مهمه. دونك راه تقريبا الحل ديال التمرين كيكون من لي نونسي ديال ليكزيرسيس. هنا ردينا البال قالنا سوا ان كورسي عطاونا لا ماس سيسبوندي باغ ان فيل اي اون ايكيليبر. وانا قرينا في الدرس اللي قبل من ديال لو بوا اي لا ماس قرينا ملي كيكون عندنا دو فورس اكزيرسي على واحد لو كور وكيكون هذاك لو كور اون ايكيليبر كتكون عندنا واحد لا كونديسيون. دونك كتكون عندنا لا كونديسيون كنقولوا عندهم سونس اوبوزي وميم droite d'action هذوك لي دو فورس وعندهم لا ميم انتونسيتي. دونك هنا باش نعرف انا تي وانا عارف بان البيلون ديال لي فورس عندي دو فورس، عندي تي وعندي بي. دونك اش كنقول بان تي ايكال بي. علاش؟ حيت عندي هنا كونديسيون d'équilibre.
وأنا كنعرف on sait que P égale à M fois G. Mais هنا خصني نرد البال M عندي M فهي égale à 200 غرام. خاصني نديرها باليونيتي انترناسيونال ديالها، خاصني نحولها لكيلوغرام اللي هي 0,2 كيلوغرام، و جي راها باغمي لي دوني هي 10 نيوتن على كيلوغرام. كنجي كندير لابليكاسيون نيميريك، كندير بي فوالا ايكالا 0,2 فوا 10 فوالا كلشي بالنيوتن، غتخرج ليا هي 2 نيوتن. دونك هنايا راه قلنا بان تي راه ايكالا بي، دونك هذه فهي ايكالا 2 نيوتن. دونك عرفنا دابا ملي عرفنا لانتونسيتي ندوزو لا ريبريزونطاسيون. لا ريبريزونطاسيون سهله، عندي البوان دابليكاسيون، عندي لو سونس، وعندي l'intensité وعندي l'échelle. Donc pour représenter هاد la force كنجي مثلا من تما، كنجي من هذاك لو كور سي، كنشوف البوان دابليكاسيون. دونك من لو بوان ا في هاد الكا هنا باش نبيسو نعتبرو هذا الرسم، عندنا ا. دونك من لو بوان ا vers le haut، ولكن خاصني نشوف ليشيل. دونك هنايا عندنا 1 سنتيمتر كتمثل 1 نيوتن كتمثل لنا 1 سنتيمتر، دونك 2 نيوتن غتمثل لنا بيان سور 2 سنتيمتر. بنفس الطريقه كنجي من حدا ا vers le haut، كنعبر 2 سنتيمتر، كنجي ندير لا فورس تي. وبيان سور الا بغيت نمثل الاخرى راه قدها قد هذه، علاش؟ حيت اون ايكيليبر عندهم لا ميم انتونسيتي، غير هو البوان دابليكاسيون في لا فورس او في لو بوا دان كور راه كيكون هو لو سونتر دو غرافيتي. كنعبر من هنا كتسميو جي، نعبر من هنا كونترير لو سونس اوبوزي حيت اون ايكيليبر، وكندير هكا فيغ لو با وكنجي ندير بي. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه هاد لي فورس هكا كيكونوا لي زيكزارسيس.